اليوم غادي نتكلموا على السقوط الرأسي في مائع. Donc grand 2 chute verticale dans un fluide. السقوط الرأسي في مائع. دونك اجي نتكلموا بعدا كوم ديفينيسيون شنو المعنى ديال شوت دون ان فلويد. شنو هو الفلويد؟ اول نقطه نتكلموا عليها شنو هو الفلويد. ملي كنتكلموا على الفلويد يعني المائع هو كل جسم سائل او غازي. Ce sont des corps إما liquide ou bien fluide. أجسام اللي كتكون مائعة هي الأجسام السائلة ولا الغازية، يعني ما عندهاش واحد لا فورم، كتاخد لا فورم ديال ليسباس، كتاخد لا فورم ديال لوندروا وي ليكزيست، كتاخد الشكل ديال هذيك لا بوزيسيون فين كاين. إذا هنا غادي ناخدو سيتوياسيون بروبليم باغ اكزومبل باش نفهمو الفكرة مزيان. نقدروا ناخذوا واحد الميليو اللي فيه واحد الفلويد باغ اكزومبل بحال هكا. عندنا واحد الفلويد لو باغ اكزومبل غومبلي دو، عندنا الماء هنا سي دو لو، وشدينا واحد الكره وطلقناها من هاد البوزيسيون هادي. هاد الكره ان كور سوليد اس طلقناها من هاد البوزيسيون هادي، وغادي نحتاجو الغوبير او زد، نسميه او زد l'origine ديالو او confondu avec le point de départ. اذا هاد الكره عندها لا دونسيتي كبيره، اذا شنو غادي يوقع ليها؟ غادي تنزل وغادي تكون اون موفمون دون ان فلويد، غتكون في السقوط اون موفمون دو شوت ليبر فيرتيكال عفوا اون موفمون دو شوت فيرتيكال دون ان فلويد، في حركه سقوط راسي داخل المائع ماشي ليبر. علاش ماشي ليبر؟ لانها ملي غادي تكون وسط من الفلويد غادي تكون كتخضع بالاضافه للوزن ديالها الجوج ديال القوى واحد اخرين. شكون هما هاد لي فورس؟ اجي نديرو الانفونتير دي فورس. دونك غادي نمشيو نقلبو اول حاجه على بريميرمون ليكواسيون ديفيرونسييل، المعادله التفاضليه ديال السرعه، بالضبط ديال السرعه. اذا الانفونتير دي فورس اول حاجه خصنا نديرو لو سيستيم ايتودي، المجموعه المدروسه هو داك الجسم الصلب اس. المجموعه المدروسه هو الجسم الصلب اس. دونك غادي نديرو من بعد لانفونتير دي فورس. شنو هما لي فورس كي اجي سور لو كور؟ شنو هما القوى اللي كيخضع ليهم الجسم؟ اول حاجه كيخضع لو بوا، الوزن ديالو كنرمزولوه بي. ثاني حاجه الجسم اثناء الحركه ديالو داخل المائع غادي يكون كيخضع للاحتكاكات، نسميوهم لي فروتمون فلويد، نسميهم بوتيت اف. تاني نقطة أو ثالث نقطة، بيان سور أي جسم طلقناه في المائع كتكون القوة ديال دافعة أرخميدس اللي سميناها في الترون كومان لا بوسي دارشيميد. دونك هنا عندنا احتكاكات مع المائع، وهنا عندنا دافعة أرخميدس. اوكي تري بيان. غادي نذكر بالتعبير ديال دافعة أرخميدس في ليتود ديال كل سيتوياسيون. دونك اجي نهضروا على هاد لي فورس هادو كل وحده فيهم. بالنسبه لو بوا، بالنسبه لو كا ديال لو بوا، الوزن بي، المجال ديال الثقاله كنرمزوا ليه ب ام فوا جي، بي ايكالا ام فوا جي. بيان سور كيفاش تيكون عندنا المجال ديال الثقاله؟ المجال ديال الثقاله جي الي توجور لو شون دو بيزونتور توجور فيرتيكال فيغ لو با. ولا عندنا واحد الجسم صلب اس وكان كيخضع للوزن ديالو بي، كيفاش كتكون بي؟ كيفاش داير المنحى ديال بي مع جي؟ عندها نفس المنحى. اذا الا درنا التعبير المتجهي كنقدروا نكتبوه بحال هذا الشكل هذا، بي المتجه هذه القوه بي عندها نفس المنحى ديال متجهه المجال الثقاله جي. اذا غادي تكون بما ان عندهم نفس المنحى متوازيين يعني بوزيتيف، اذا كتكتب على الشكل ديال ام فوا جي. اوكي. بارفوا في لي زيكزارسيس كيعطيونا
l'axe OZ او لا OY او لا OX. هاد l'axe مثال الى خديناه orienté vers le bas بحال هاد الشكل هذا هو OZ. اوكي والفيكتور يونيتير ديالو هي هاديك. كيفاش دايره بي مع كا عندهم نفس المنحى، كيفاش دايره جي مع كا عندهم نفس المنحى. اذا كاينه اون اوتر اكريتور اللي كنستعملوها، نقدروا نكتبوا بي كيساوي لا نورم ام في جي سويفون كا. هذه الكتابه المتجهه لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال. اما هذه لا نورم المنظر. اذا بي و كا عندهم نفس المنحى دونك بوزيتيف. هذه بالنسبه لو بوا. بلون المغير غادي نمشي نتكلم دابا على لي فروتمون. لي فروتمون فلويد. الاحتكاكات مع الماء. اذا هذا الجسم هذا ملي غادي يكون في احتكاكات مع الماء يعني انه هو نازل والاحتكاكات كتعاكسه يعني في المنحى المعاكس. اذا كيفاش غادي نمثلوا داك المنحى ديال القوة اف. المنحى ديال القوة اف دائما عكس المنحى ديال الحركة. هذا هو المنحى ديال القوة اف. شنو هو التعبير ديالها؟ التعبير ديالها كيعطيو لينا في ليكزامان هو اللي كيتكتب على الشكل ديال لا نورم. لا نورم اف هو k fois v à la puissance n. k ثابته كونستانت اللي كتميز لينا المائع، و v هي السرعه ديال الانتشار، وهاد n هذا بارامتر ثابت. الا كانت n كتساوي واحد راه كنتكلموا على فيبل فيتيس. لا فيتيس كتكون السرعه اي فيبل، ولا كانت n كتساوي جوج لا فيتيس كتكون élevée كتكون grande. اوكي دونك هذا هو التعبير ديال القوه اف. غير هو بارفوا كيعطيونا ليكسبرسيون فيكتوريال. كيفاش دايره اف مع المنحى ديال كا متعاكسين. اذا المتجهه اف هي k fois v à la puissance n suivant k. غير بما انهم متعاكسين كيخصنا نزيدو هنا الموان. غادي نتكلم دابا troisièmement على لا فورس d'Archimède. على لا فورس d'Archimède. دونك لا فورس d'Archimède غادي نمثلها هي اللي لا فورس d'Archimède ولا لا بوسي. لا بوسي d'Archimède دافعة أرخميد. شنو هو التعبير ديال لا فورس d'Archimède؟ هي غو ديال الفلويد في في ديال الفلويد اكرازي اللي هو نفسه الفوليوم ديال لو كور في جي. هاد في اس الحجم ديال الجسم المغمور، هذاك الجسم اللي دخلناه في الماء الحجم ديالو هو نفسه الحجم ديال داك السائل اللي كيتزاح اكرازي او لا ايكارتي. بمعنى غندير واحد الرسم بسيط هنا. الا خدينا واحد الكاس غومبلي دو، هذا هو النيفو ديال الماء، هذا هو الحجم ديال الماء في الاول. الا شدينا هذا الكاس ولحنا فيه واحد المورسو باغ اكزومبل سوليد، ها لو نيفو في كان في الاول كنلاحظوا على ان داك الجسم اللي كندخلوه لداخل اش كيوقع الحجم ديال السائل كيتزاد. اذا هاد السائل اللي تزاد هو اللي كيتسمى لو فوليوم اكرازي، تيكون عنده نفس الحجم ديال الجسم الصلب اس. فوالا. اذا والجي هي المجال ديال الثقاله. شنو ليكسبرسيون فيكتوريال؟ لا فورس d'Archimède ديما كتدفع لينا لو كور فيغ لو هو. اذا لا ريبريزونطاسيون انا غادي نديرها اون روج. لا فورس d'Archimède هي هذه اف ا. اف ا لا فورس d'Archimède. اذا ليكسبرسيون فيكتوريال اف ا و ك عندهم عكس المنحى. اذا هي غو ديال الفلويد في الفوليوم ديال لو كور لو كور فوا جي سويفون كا. غير هو خصنا نزيدو واحد الموان حيت عنده لو سونس اوبوزي. هادو هما لي زيكسبرسيون ديال لي فورس اللي غادي نحتاجو. اذا اجي نرجعو لو كور لو كا ديالنا. دونك لانفونتير دي فورس من بعد كنديرو لا ريبريزونطاسيون لو بوا vers le bas, les frottements vers le haut ou la force d'Archimède حتى هي vers le haut. هذه la représentation vectorielle. اذا après détermination ديال les forces كنمشيو نديرو la projection على l'axe اولا كنطبقوا deuxième loi de Newton, l'application de deuxième
اللوا دو نيوتن. تطبيق القانون الثاني ديال نيوتن. اش كيقولنا؟ لا سوم دي فورس. شكون هما لي فورس؟ عندنا لو بوا، عندنا لي فروتمون، وعندنا لا فورس d'Archimède اللي هي لا ماس فوا لاكسليراسيون ديال لو سونتر d'inertie toujours. اذا ابري كنديروا لا بروجيكسيون على او زد. اوكي، لا بروجيكسيون على او زد، اذا نقلبوا على بي زد اف زد اف ا زد اللي غتعطينا لا ماس فوا لاكسليراسيون سويفون زد. ملاحظه ملي كنديروا بروجيكسيون ما كيبقاش عندنا الحق نكتبوا الفيكتور، كنوليو نكتبوا لا نورم. لاحظوا معايا ما كنبقاوش نكتبوا الفيكتور، لا نورم شده. كيفاش دايره؟ واخا نحافظ على داك الشكل باش يكون عندنا قريب هنايا. هذا هو لو كور اس، قلنا لو بوا فيغ لو با، عندنا لاكس لا فورس d'Archimède vers le haut ou la force d'effrottement vers le haut par exemple هكا باش تبان لينا. bien sûr l'axe OZ خديناه orienté vers le bas، هذا هو OZ، والكره في الاول كانت في لوريجين ديال لو روبير. اذا بي مع OZ عندها نفس المنحى، دونك هي بي نفسها. اف عندها عكس المنحى، دونك موان اف. اف ا لو سونس اوبوزي، دونك موان اف ا، وهادشي كيساوي ام فوا لاكسليراسيون ديال لو سونتر d'inertie. بي لا نورم، المنظم، كنستعمل المنظم، دونك هي ام في جي. المنظم ديال بوتيت اف هي كا فوا في على بيسونس ان. المنظم ديال اف ا هي غو في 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 جي، غو فلويد الفوليوم ديال لو كور في جي، وهادشي كيساوي لا ماس فوا لاكسليراسيون. شكون هي لاكسليراسيون؟ هي الديريفي دو لا فيتيس سور دي تي سويفون زد. تري بيان. الا قسمنا كلشي على ام غادي تبقى لينا جي ناقص كا فوا في على بيسونس ان موان غو ديال الفلويد في الفوليوم ديال لو كور اس sur m bien sûr, ou sur m bien sûr, fois g égale à la dérivée de la vitesse sur dt. Ça se voit, on a l'expression g, ou g نقدر نفactoriser. غادي يبقى لنا l'expression هي g facteur de 1 moins rho de fluide fois le volume de le corps S sur m moins k sur m fois la vitesse à la puissance n, ou هي dérivée de la vitesse sur dt. Voilà. إذن on sait bien que la masse volumique ρ هي la masse على le volume. يعني أن la masse هي ρ fois v. حنا كنتكلموا la masse ديال le corps S. إذن هي ρ ديال le corps S في الفوليوم ديال le corps S. غادي نعوضها في بلاصتها. شنو غادي تولي عندنا ليكسبرسيون؟ دونك هي جي عامل لي واحد ناقص غو ديال الفلويد في الفوليوم ديال لو كور على لا ماس ام. لا ماس ام قلنا غادي نعوضوها بليكسبرسيون اللي لقينا اللي هي غو ديال لو كور سوليد في الفوليوم ديال لو كور سوليد. فوالا موان كا سور ام هي غو ديال لو كور سوليد في الفوليوم ديال لو كور سوليد fois la vitesse à la puissance n, bien sûr, ou qui est dérivé de la vitesse sur dt. Donc, on va simplifier le volume. On va dire l'expression est g facteur de 1 moins rho dial fluide à la rho dial le solide, naqis k sur rho solide le volume dial le solide fois la vitesse à la puissance n, on va dire dérivé de la vitesse sur dt. Bien sûr. Il a خدينا هاد l'expression جبناها الكوتي الاخر لهنايا غادي تولي عندنا donc dérivée ديال la vitesse sur dt plus k sur rho solide في الفوليوم ديال solide fois la vitesse à la puissance n هي g facteur de 1 moins rho ديال fluide على rho ديال solide. فوالا إلا جينا وضعنا هاد l'expression هادي سميناها par exemple b، وهاد l'expression هادي سميناها a. Donc l'expression ديالنا فينال غادي تولي simplifier dérivé ديال la vitesse sur dt plus b fois la vitesse à la puissance n كتساوي a، واحد la constante a. Sachant que a et b ce sont des constantes. Donc لاحظوا معايا هذه هي اللي كتسمى l'équation différentielle، المعادلة تفاضلية للسرعة. اوكي هكاك كتكتب.
دونك الى خدينا دابا ليتود اكسبيريمونطال. دونك الى خدينا هذاك السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال بيان سور كيتكتب بحال الشكل ديال داكشي اللي شفنا في الالكتريسيتي. دونك سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال، حل المعادله التفاضليه. الحل ديال المعادله التفاضليه كيتكتب على شكل في دو تي لان البارامتر فاريابل هو الفيتيس، كيتكتب على شكل ديال في ليميت عامل لي واحد ناقص ليكسبونونسيال موان تي سور تو، بحال الالكتريسيتي حيت ايكواسيون ديفيرونسيال بروميير اوردر. اوكي. بارفوا في لي زيكزارسيس كيقولوا لنا لا فيتيس هي a بلس b في ليكسبونونسيال موان تي سور تو ديتيرميني a و b و تو بحال لا ميثود ديال الالكتريسيتي. ولكن لو بلوز امبورطون هي واحد لا تكنيك جديده اللي كتسمى لا تكنيك نوميريك او لا ميثود ديال اولير. قبل ما نتكلم على لا ميثود ديال اولير اجي نشوفوا لا لور. الا خدينا دابا هذيك لو كور وهو اون موفمون اون شوت وربطنا واحد الكاميرا رقميه وكتسجل لنا لي بوزيسيون منين غادي يدوز داك الكره، وهذيك الكاميرا مرتبطه بالوسيلوسكوب او بان سيستيم انفورماتيزي وكتقدر تحول لنا داك الصوره الى منحنى. الا تبعنا تغيرات ديال السرعه بدلاله الزمن كنلقاوها دائما كتاخذ هذا الشكل ديال الداله الاسيه. داكشي علاش السوليسيون كيتكتب على هذا الشكل اللي عطينا هنا. دونك كنلاحظوا على انه عندنا دو ريجيم، عندنا دو ريجيم، ان ريجيم ترانزيتوار وان ريجيم بيرمان. هنا عندنا نظام انتقالي ريجيم ترانزيتوار، وهنا عندنا نظام دائم ريجيم بيرمانون. ريجيم بيرمانون في لو ريجيم بيرمانون لا فيتيس كتاخذ لا فالور ماكسيمال ديالها في ليميت، هي اللي كنسميوها في ليميت. تري بيان. اذا لوبجيكتيف ديالنا في هذه الفقره الا بغينا نحددو في ليميت à l'instant t tend vers plus l'infini، tend vers plus l'infini. إلا عوضنا في السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال غادي نلقاو ان في ليميت هي هذيك لا فالور منطلقه من المنحنى. دونك الا كانت تي tend vers plus l'infini غادي نعوضو في هاد ليكسبرسيون هادي، في هاد ليكسبرسيون هادي غادي تولي في بلس لانفيني هي ا، يعني هي في ليميت. اوكي. بنفس لا تكنيك اللي كنا كنخدموا بها في الالكتريسيتي. دونك شنو كيمثل لينا لا طونجونت ا لوريجين دي دات. هاد ناخذوا هاد لا طونجونت هذا ا لوريجين دي دات، هاد لا طونجونت لانترسيكسيون ديالو مع لاسيمبتوت في ليميت كيعطينا هنا في ليماج ديالو كيعطينا بارامتر طومبوريل او الزمان المميز لو طون كاركتيرستيك تو، كيعطينا لو طون كاركتيرستيك تو. دونك هاد لو كوفيسيون ديريكتور، لاحظوا معايا لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت. غنتكلم دابا على لا طونجونت à l'instant t égale à 0 هو عباره عن داله خطيه، يعني كيتكتب على شكل في هي المعامل الموجه اللي هو لاكسيليراسيون فوا لو طون. ملي غادي تكون في هي في ليميت، يعني ملي غنكونوا كنتكلموا على هاد البوزيسيون هادي غنديرها اونغري هادي ملي تكون هاد البوين هادي غادي تكون اوتوماتيكمون في هي في ليميت كتساوي ا فوا تي. وشكون هي تي اللي كتوافقها؟ هي طو. اذا كيفاش كنقدروا نحسبوا لاكسيليراسيون اللي هي الديريفي ديال لا فيتيس سور دي تي ا لوريجين دي دات ما هي الا في ليميت على طو. ها واحد العلاقه مهمه بزاف غادي نحتاجوها باش نقدروا نحددوا لاكسيليراسيون ا لوريجين دي دات انطلاقا من الشكل. سا دون بار اي بيان سور 10 ديال المرات اولا 5 ديال المرات طو، 5 ديال المرات طو هي المده الزمنيه من هنا لهنا، هي المده الزمنيه اللي عندنا من هنا لهنا كتمثل لينا دلتا تي اللي كتساوي 5 المرات طو. هي تقريبا المده الزمنيه باش اننا نوصلوا للنظام الدائم. هاد لي بوين غادي نحتاجوهم بيان سور في بليزيور بارامتر. اذا
la courbe représente, récap, la courbe représente deux phases. المنحنى يمثلان مرحلتين. نظام انتقال transitoire ونظام دائم permanent. بالنسبة للرégime transitoire, la vitesse de l'habit augmente. Donc هاد المسائل خصنا نعقلوا عليهم مزيان اللي هما في le régime transitoire. في النظام الدائم لاحظوا معايا السرعة غدا وكتزاد. دونك نزيد هنا كوم ريمارك la vitesse augmente. السرعة تتزايد. الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية حتى دوك لي فروتمون كل ما تزادت السرعة ياك عندنا لا فورس هي واحد الثابتة ك فوا في لا بويسونس ان، يعني اف و في يتناسبان اضطرادا بروبورسيونيل، سيتادير إلا تزادت لا فيتاس كيتزادوا لي فروتمون، سيتادير نقدروا نقولوا أن لي فروتمون augmente. الاحتكاكات المائع تزداد. فوالا دوزيام بوين. ولكن الديريفي ديال لا فيتاس سور دي تي، الديريفي ديال لا فيتاس سور دي تي اللي هو لاكسيليراسيون غادي تبقى غدا وكتنقص، حيت الا جينا رسمنا المماس هنايا ما كيبقاش المعامل موجه كبير كيصغر، الا رسمنا المماس هنا كيزيد يصغر، اذا لاكسيليراسيون كتنقص. لاكسيليراسيون ديمينو. التسارع يتناقص. مزيان. هذا بالنسبه لو ريجيم ترانزيتوار. اجي نشوفوا بالنسبه للحاله الثانيه اللي هو لو ريجيم بيرمانون، النظام الدائم. النظام الدائم. اجي نشوفوا شنو كيوقع لهاد لي بارامتر نفسهم. دونك لا فيتيس دو لابي شنو قلنا عليها؟ انها كتوصل لواحد القيمه قصويه وكتستقر. هاهي دونك لا فيتيس برون لا فالور ماكسيمال ريست كونستانت. اوكي غنزيدو هنا. دونك لا فيتيس السرعه prend devient constante et prend la valeur limite. تستقر السرعة لتأخذ قيمة نهائية فيتاس ليميت. هذه النقطة الأولى. أجي نشوفوا النقطة الثانية بالنسبة لشنو كيوقع على مستوى ديال لي فروتمون. إلا كانت لا فيتاس كتولي كونستانت دابخي لا ريلاسيون، يعني أن لي فروتمون كيوليو كونستانت. لي فروتمون aussi est constante. الاحتكاكات تصبح ثابتة. Très bien. Dernier point اللي هي l'accélération. إلا كانت لا فيتاس كونستانت يعني ما كيبقى شنو هي ا؟ هي الديريفي ديال لا فيتاس سور دي تي. إلا كانت لا فيتاس كونستانت الديريفي ديالها غيكون كيساوي زيرو. دونك l'accélération نول، ما كتبقاش عندنا accélération. التسارع منعدم. فوالا هذا ريزومي ديال بروميي بوين. كنتمنى ان الفكره تكون واضحه ومفهومه. كاينه اون اوتر ميثود بور ديتيرميني لا فيتاس ليميت. كاينه اون اوتر ميثود بور ديتيرميني لا فيتاس ليميت. شفنا لا ميثود 1 هي لا فالور ماكسيمال. لا فالور ماكسيمال يعني هي هذه. كاينه اون اوتر ميثود كنقدروا نخرجوا لا فيتاس ليميت من ليكواسيون ديفيرونسييل. ديتيرميناسيون de V limite. تحديد السرعة V limite الحدية. l'accélération l'équation différentielle شنو كنا لقينا ان الديريفي ديال لا فيتاس سور دي تي زائد واحد A فوا لا فيتاس على بويسونس n كتساوي واحد لا كونستانت B. دونك ملي غادي تكون في لو ريجيم بيرمانون
قلنا على ان السرعه كتاخذ قيمه حديه اللي هي في ليميت. غنعوضوا في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك غادي تولي الديريفي ديال فيتيس سور دي تي بلس ا فوا في على بويسونس ان كتساوي بي. واش من فيتيس ليميت بويسكو كونستانت دونك الديريفي ديالها كيساوي زيرو. اذا من هنايا غادي نستنتجوا ان لا فيتيس ليميت هي بي مقسومه على ا. عندنا لا بويسونس ان، اذا باش نحيدوا لا بويسونس ان غادي ندخل هنا لا راسين انيام وهنا لا راسين انيام. دونك لا فيتيس ليميت هي لا راسين ديال بي على ا على بويسونس او لا راسين انيام. نقدروا نكتبوها بحال هكا، هي بي على ا على بويسونس 1 سور ان. بيان سور بي عندنا و ا عندنا، نقدروا نعوضوهم بدوك لي زيكسبرسيون اللي ديجا لقينا في الباراغراف اللي دازت. وتولي عندنا ليكسبرسيون ديال لا فيتيس ليميت. اجي نرجعوا لي زيكسبرسيون اللي كنا لقينا. بي هي ك على غو في في اس، و ا هي جي عامل لواحد ناقص غو ديال الفلويد على غو ديال سوليد. فوالا نعوضوهم في بلاصتهم. اذا لا فيتيس بيان سور لا فيتيس ليميت غادي تولي هي لا راسين انيام ديال بي، اولا نبداو بالاكسبرسيون قلبناهم. دونك هذه سميناها بي وهذه سميناها ا باش نحترموا داك لوردر اللي عطيت في الترتيب اللي عطينا في لي زيكسبرسيون اللي دازو. فوالا هذه هي اللي كنا سميناها، هذه كنا سميناها بي وهذه كنا سميناها ا، يعني هي ا على بي. اذا ا هي جي عامل لواحد ناقص غو فلويد على غو سوليد، و بي هي ك سور لا فالور ديال غو ديال السوليد في الفوليوم ديال السوليد. سيتادير هذه هي جي في في ديال السوليد فوا غو ديال السوليد فاكتور دو 1 موان غو فلويد على غو ديال السوليد، وكلشي مقسوم على ك. وهاد ليكسبرسيون كامله على بويسونس 1 سور ان. دونك غير جوست ان ديفلوبمون. تقدر تكون ان كتساوي واحد كنحيدوها، الا كانت كتساوي جوج راه كدير ان دومي، يعني لا راسين كاري. بيان سور ان نو با اوبليي كو هاد غو اللي كان غو اس هي ماس فولوميك، la masse volumique de S. Ou rho F هي la masse volumique de fluide. Voilà. حتى لهنا حددنا la vitesse limite autrement. Le temps caractéristique راه ديجا تكلمنا عليه. دابا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. باش نخدموا بالسوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دونك غادي نستعمل الميثود ديال اولار. شنو هي لا ميثود دولار؟ طريقة اولار. طريقة اولار هي طريقة حسابية، ميثود نيميريك itérative, c'est-à-dire qui nécessite la répétition d'un même calcul. هي طريقة حسابية اللي كتحتم على الحساب بشكل متسلسل. دونك نديرو هنايا comme définition la méthode ديال Euler est une méthode qui nécessite donc la répétition d'un même calcul. Ok? Elle permet de savoir la vitesse de la bille à un instant donné. شنو l'objectif ديالها؟ Elle permet de savoir la vitesse. كتمكننا من معرفة السرعة ديال داك الجسم المتحرك à un instant donné.
واحد اللحظه زمنيه معينه. دونك هاد ليكواسيون ديفيرونسيال غادي نحتاجو فيها جوج ديال النقاط. شنو هما هاد النقاط؟ première étape شنو هي البروميير étape؟ si on connaît la vitesse initiale الا كنعرفوا السرعه البدئيه نقدروا نعرفوا l'accélération initiale. صافي شنو هي هاد ليكواسيون؟ كنعتمدوا على ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقينا قبيله. ليكواسيون ديفيرونسيال ا اللي هي دي دو في سور دي تي اللي هي ا اللي كتساوي دونك هذيك الثابته اللي كنا لقينا هنايا اللي هي ا ناقص بي فوا لا فيتيس على بويسونس ان. هذه غير جبت هذا البارامتر هذا الكوتي الاخر ا ناقص بي فوا لا فيتيس على بويسونس ان. دونك الا كنعرفوا لا فيتيس à l'origine des dates كنقدروا نعوضوا ونلقاو l'accélération à l'origine des dates. اوكي بيان سور ولا عرفنا l'accélération à l'origine des dates نقدروا نعرفوا بلا ميثود بالعلاقه ديال اولر لا فيتيس سويفون انسي دو سويت هي ماشيه دونك ريبيتيتيف. دونك سي اون كوني نقدروا نكتبوها سي اون كوني الا كنا كنعرفوا la vitesse initiale bien sûr A ou B ce sont des constantes les déjà معروفين. On peut déterminer نقدروا نحددوا A0 l'accélération initiale A0 فوالا هذا هو لوبجيكتيف ديالها. الا كنعرفوا في زيرو نقدروا نحددوا A0 باعتماد هذه العلاقه اللي شفنا هنايا هذه العلاقه الاولى. تري بيان ابري كتجي الدوزيام ايتاب غادي نديروها باللون المغاير. دوزيام ايتاب في الدوزيام ايتاب سي اون كوني البا دو كالكول الا كنعرفوا لو با دو كالكول كنعتمدوا على العلاقه ديال اولر. اش كتقول لنا العلاقه ديال اولر؟ ان لا فيتيس في كل اي بلس 1 هي اي بلس 1 هي واحد النقطه متقدمه هي لا فيتيس في النقطه اللي قبل من النهائي زائد لاكسليراسيون في النقطه اللي قبل من النهائي فوا دلتا تي. هاد دلتا تي كتسمى لو با دو كالكول. لو با دو كالكول خطوه الحساب. لو با دو كالكول. دونك حنا الا كنا كنعرفوا داك لو با دو كالكول سي اون كوني دلتا تي اللي هو لو با de calcul. Bien sûr. On détermine la vitesse I plus 1. نقدروا نعرفوا la vitesse في position I plus 1. On peut déterminer la vitesse سرعة dans la position I plus 1 c'est-à-dire نحسبوا V I plus 1. بيان سور حنا في الباراغراف ليطاب الاولى راه حددنا A0 وعندنا V0 اذا نقدروا نعرفوا V1. اكزامبل باش نفهموها ديجا A0 ديجا V0 عندنا قدرنا نحسبوا A0. دابا الا بغينا نحسبوا V1 اذا باش تكون V هي V1 باش تكون هاد V هي V1 خاص تكون V هي V0 زائد A0 فوا دلتا تي. دونك A0 سي ديجا ديتيرميني دلتا تي ديجا عندنا و V0 ديجا عندنا نقدروا نحسبوا V1. الا حسبنا V1 وبغينا نعرفوا A1 غادي نرجعوا للعلاقه ديالنا الاولى ونعوضوا هنايا دونك VI وهنا AI. الا كانت V هي V1 نقدروا نحسبوا A1. الا حسبنا A1 غادي نرجعوا للعلاقه ديالنا هنايا ونعوضوا A1 و V1 وغادي نلقاو V2 وهي ماشيه انسي دو سويت. دونك غادي نقدر نلخص هذا الشيء في هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك اون ديتيرمين الوغ initialement ندير هنايا initialement on a V0 عندنا V0. دونك شنو هما لي زيتاب لي شنو كنديرو الا عندنا V0 كنقدروا on détermine alors la valeur ديال A0. كيفاش كنحددوا لا فالور ديال A0 نديرها هنا
كنخدموا بليكواسيون ديفيرونسيال. شنو هي ا زيرو؟ هي ا ناقص ب في في زيرو على بويسونس ان. ا عندنا و بي عندنا و في زيرو عندنا، احنا لقينا ا زيرو. الا لقينا ا زيرو كندوزو نقلبو على في واحد. دونك ليكواسيون ديال اولار شنو كتعطينا؟ اننا نقدروا نحسبوا ليكواسيون ديال اولار هي في اي بلس 1 كتساوي ا اي دلتا تي بلس في اي. دونك الا حسبنا ا زيرو دونك غادي تولي في واحد هي ا زيرو فوا دلتا تي بلس في زيرو. هادي عندنا، هادي حسبناها نحسبوا في واحد. من بعد كنرجعوا نحسبوا ا واحد من ليكواسيون ديفيرونسيال، حيت ديجا لقينا في واحد. دونك ا موان بي فوا في واحد على بويسونس ان. حنا لقينا ا واحد. الا حسبنا ا واحد نقدروا نمشيو نحسبوا في 2. ملي كنحسبوا في 2 هي ا واحد دلتا تي بلس في واحد. الا حسبنا في 2 نقدروا نجيو ونحسبوا ا 2 اللي هي ا موان بي فوا في 2 اللي حسبنا على بويسونس ان. الا لقينا ا 2 نقدروا نعرفوا في 3 اللي هي ا 3 فوا دلتا تي بلس باردون اللي هي ا 2 فوا دلتا تي بلس في 2. الا حسبنا في 3 نقدروا نحسبوا ا 4 اللي هي ا موان بي فوا في. نقدروا الا حسبنا في 3 نقدروا نحسبوا ا 3. نقدروا نحسبوا ا 3. انا نمسح هنايا باردون. دونك غادي نقدروا نحسبوا ا 3 اللي هي ا موان في على 3 على بويسونس ان. الا حسبنا ا 3 نقدروا نعوضوها باش نحسبوا في 4. دونك في 4 هي ا 3 فوا دلتا تي بلس في 3. اوكي دونك عندنا دو زيكواسيون دو باز. الاولى هي ا اي اللي كتساوي ا ناقص ب فوا في اي على بويسونس ان اللي هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي ديجا حددنا. وليكواسيون الثانيه هي ليكواسيون ديال اولار، العلاقه ديال اولار اللي كتكتب على الشكل ديال دونك في اي بلس 1 هي في اي بلس ا اي فوا دلتا تي. ودلتا تي خطوات الحساب كتكون ديجا عندنا معطيه. عندنا واحد الملاحظه اخيره فاش كينفعنا هادشي، ان هاد لي فالور اللي كنلقاو بار كالكول ديال لا فيتيس ملي كنعاودو نطراسيوهم في لا كورب كنلقاوه تقريبا هو نفسه داك لا كورب اللي حددناه براتيكمون اللي كيمثل لنا لا فارياسيون دو لا فيتيس اون فونكسيون دو طون. الا لقيناه بريسك بحالو يعني انه راه هذيك الميثود ديال اولار راه هي اللي كتمثل لنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. عندنا ديرنيير ريمارك اللي مهمه بزاف، لو شوا ديال لو با دو كالكول. لو شوا كيفاش كنختاروا ديك الخطوه ديال الحساب. لو شوا دو با دو كالكول، اختيار خطوه الحساب a une grande importance اللي هو dans la méthode ديال Euler car plus que la valeur est petite الا كانت ديك الخطوه صغيره يعني في واحد الانترفال دو طون صغير الا وكتكون عندنا plus que la précision théorique غادي يكونوا proches plus les résultats théoriques sont proches. غادي يكونوا قرابين les résultats expérimentaux sont proches des résultats expérimentaux. داكشي علاش كيفاش كنختاروا خطوات الحساب. donc on prend généralement pour le pas كناخدو هاد الحاله هادي دلتا تي هي طو مقسمه على 10 المرات. يعني كناخدو ديك طو كنقسموها على 10 المرات pour ne pas dépasser la vitesse limite. دونك حتى لهنا تحياتي وكنتمنى ان هاد الامور تكون مفهومه. مع السلامه على بروشين فيديو ان شاء الله.